Donc, salam alaikum la famille, les amis, hello, buenos dias, j'espère que vous allez très bien. Donc, dans cette vidéo, je vais faire une continuité un petit peu, ça sera une continuité de la vidéo qui précède. Donc, ça va concerner un petit peu la procédure Campus France et tous ceux qui comptent continuer leurs études ici en France. Donc, باش نكونوا واضحين غادي ندرج معكم. Donc, أي واحد أي طالب باغي يجي لفرنسا كيتمنى انه يكمل دراسته في فرنسا خصو اول حاجه يفكر فيها هي يدوز يا اما تيست يا اما ديبلوم ديال لا لونغ فرونسيز. علاش غادي ندوزو؟ غتقولوا لي علاش غندوزو؟ حيتاش ضروري باش فرنسا تقبلك باش تدخل على ديال الفرنسيه باش تكمل الدراسه ديالك هنايا. ضروري خاصك تجيب لهم واحد الشهاده كوم كوا راك انت كتعرف ديباني يعني كتعرف تو ديبروي اون فرونسي، يعني كتعرف تهضر بالفرنسيه كوميم، ماشي زعما واحد يعني يكون عندك او مينيموم نيفو بي 2 فيها واللي هو كيتسمى نيفو افونسي. وكاين نيفو سي 1 اللي كيتسمى نيفو ديتيرميني، وكاين حتى سي 2 اللي صافي هذاك راه كتسمى راك واعر في الفرونسي. المهم انا غادي نقول لكم دونك خصكم دوزو الا بغيتو تدفعوا لفرنسا soit à travers la procédure Campus France, soit les écoles privées ou les universités qui ont la procédure indépendante. Donc vous devez savoir que ce test est primordial, ou bien ce diplôme de français c'est primordial. Donc c'est à vous de choisir, soit vous voulez passer un test, soit vous voulez passer plutôt un diplôme. Donc quel est TCF? Donc il y a le test TCF, donc c'est un test de connaissance de français. Donc ce test, donc selon les points اللي غتجيبوا في هذا لو تيست على حسب لي بوين اللي غتجيبوهم غادي نعطيوكم اين نيفو جبتو في تي سي اف soit A1 soit A2 B1 B2 C1 C2. donc vous devez savoir بلي بغيتو تقبلوا في فرنسا باش نكونوا واضحين معكم. سي فري كاينين دي كا اكسبسيونيل اللي تقبلوا رغم انهم ما جابوش واحد النيفو كبير، ما غاديش نكذبوا، شفتهم انايا في ما في، شفتهم ميم في لي جروب فيسبوك ديال لي بروسيدور كومبوس فرانس. ولكن خصكم تعرفوا باش نكونوا واضحين كوميم الا بغيتو تجيو تقراو في فرنسا خصكم تاتيستيو بلي عندكم لو مينيموم نيفو بي 2. الا بغيتو تدفعوا لفرنسا ليسانس 1 ليسانس 2 ليسانس 3 دونك العام الاول العام الثاني العام الثالث غادي نقول لكم بلي نيفو بي 2 سي سوفيزون بور فو، سي ميم تري سوفيزون. دونك خصكم تجيبوه سي سوا غتجيبوا تي سي اف غدوزو غتحاولوا تجيبوا النقاط بزاف باش غتجيبوا واحد المقدور ديال النقاط اللي غيقدر يخليكم يكون عندكم نيفو بي 2، يعني غتجيبوا تي سي اف بي 2 كدوزو هذاك التيست تي سي اف وتحاولوا تجيبوا فيه واحد النقطه اللي غتخول لكم باش يعطيكم نيفو بي 2. دونك الا جبتوها سي بارفي، راه هذا ديجا شي حاجه زوينه في الدوسي ديالكم. كوميم لي يونيفرسيتير يقولوا بلي راك عندكم نيفو اللي لازم يكون. الا بغيتو تدفعوا الماستر 1 الماستر 2 لي غراند زيكول وداكشي كامل دونك واحد النيفو اللي شويه طالع، لا خصكم سي 1 باش نكونوا واضحين. سي فري كو كاينين دي يونيفرسيتي باغ اكزومبل الا دفتي لهم ماستر 1 ويكون عندك ديلف بي 2 نيفو بي 2 اون فرونسي كيقدروا يقبلوك، مي لا ماجوريتي دابري مون اكسبيريونس كيبغيو لو سي 1 كيبغيو لو نيفو سي 1. يعني خصكم ملي دوزو تي سي اف تجيبوا سي 1 ولا نيشان تمشيو دوزو دالف سي 1 ولا حبذا الا جبتو دالف سي 2. دونك موا ميم جو لي با باش نقول لكم واضحين انا كنتلاقى من التجربه ديالي غنصحكم. دونك انا اللي كيبان ليا بلو براتيك هو تي سي اف. دونك تي سي اف سي بلو براتيك. الا عرفتوا راسكم vous débrouillez bien en français عندكم كوميم راه كتهضروا مزيان، الا هضر معكم شي واحد بالفرنسي كتفهموا مزيان، كتقدروا تكتبوا بالفرنسي au moins un petit paragraphe en français, vous savez expliquer les choses en français, vous savez vraiment عندكم واحد النيفو كتحسوا براسكم راه صافا كوميم فرونسي. كنصحكم ديروا تي سي اف، يعني دوزو تي سي اف باسكو سي بلو براتيك. دونك لي فري ديالو كيدير 1700 درهم. دونك على حسب التجربه ديالي انا ما عرفتش واش باقي كيدير هذا الثمن، المهم كيدير 1700 درهم. هو براتيك. علاش غتقولوا لي علاش هو براتيك بارابور للدالف بي 2 ولا الدالف؟ حيتاش الدالف صعيب. دونك غادي نقولها لكم الدالف صعيب شويه، سي تري افونسي. يعني ميم داكشي اللي كيطلبوا منكم سوا في لا كومبريهنسيون ايكريت سوا في لا برودكسيون ايكريت سوا في الكومبريهنسيون اورال شويه داكشي شويه فريمون افونسي. غنقول لكم ما تغامروش بريالاتكم، ما تغامروش 1400 درهم. دونك هو كيدير 1400 درهم ورا الدالف سي 1 رخص من تي سي اف.
مي كوميم راكم غتغامروا فلوسكم. نمشي ندوز يعني طالب سي ان ب 1400 درهم وانا ما عرفتش واش غنجح ولا لا، وديجا خصك تكون موجد ليه مزيان. وراكم عارفين مع البروسيدور كومبوس فرانس راه كنكونوا ستريسي، كيكونوا بزاف الحوايج اللي ما كيخليوناش زعما مركزين. يعني كنصحكم تمشيو دوزو تي سي اف وتحاولوا تجيبوا الا كنتو دافعين ليسانس 1 ليسانس 2 ليسانس 3 ولا الايكول بروميير اني في شي ايكول، دفعوا للتي سي اف وتضاربوا مع الوقت. انا غادي نخلي لكم لو لين باش تراجعوا ليه. دونك غتضاربوا مع الوقت وغتحاولوا تجيبوا النيفو بي 2. الا كنتو دافعين الماستر كنصحكم تجيبوا دوزو تي سي اف وتحاولوا تضاربوا وتجيبوا تي سي اف سي 1 وراه ماشي صعيب. دونك غادي تشوفوا الديسكريبتيف ديالي اللي تحت من لو نون لو برينون ديالي، وغادي تلقاو الديسكريبتيف فيه واحد لو لين اللي غادي يخليكم تراجعوا التي سي اف. وفريمون هذاك المراجعه اللي غديروا في هذاك لو لين راه غادي نديروا لكم واحد التيست اللي هو تي سي اف غادي يدوز في 90 دقيقه، وفيه الكومبريهنسيون اورال يعني لا بارتي اللي كيكون فيها كتسمعوا، ولا بارتي ايكريت كومبريهنسيون ديال لي تكست وكتجاوبوا على الاسئله، ولا بارتي ديال ليكسبرسيون ايكريت. دونك راه غتراجعوا كلشي في هذاك لو سيت ديال تي في 5 موند. دونك هذاك هو اللي راجعت فيه انا بيرسونيلمون فاش بغيت ندوز تي سي اف. و جو فو لو جور كو تي سي اف اللي دوزتو كان سهل من هذاك التيست اللي دربت فيه في هذاك لو سيت ديال تي في 5. دونك كنصحكم بزاف بهذا لو سيت، دخلوا ليه، ما تبقاوش تقلبوا على سيتات اخرين. هذاك لو سيت سي سوفيزون، دخلوا ليه وحاولوا دوزوا فيه التيست وركزوا مزيان و فريمون دوزوا هذاك التيست بواحد التركيز مزيان، ورا ان شاء الله غادي تجيبوه. وجو فو لو جور نهار غتمشيو للامتحان ديال تي سي اف غادي تفكروني وغادي تلقاو باللي التيست ديال تي سي اف اللي غدوزوه ساهل بزاف بارابور لو تيست اللي غدوزوه في تي في 5 فداك لو سيت اللي غنخلي لكم في ديسكريبتيف. هذاك هو اللي غتراجعوا فيه. سينا دابا غنرجعوا للناس اللي باغيين يدفعوا غير العام الاول ولا العام الثاني ولا العام الثالث في شي ايكول ولا في شي يونيفرسيتي. هادو غنصحهم ما يمشيوش. دونك غنصحهم الا كانوا عارفين راسهم مزيان في الفرنسيه وكيديبغيو مزيان يمشيو يدوزوا الدلف بي 2، حيت بزاف المدارس كيركزوا على الدلف بي 2 اكثر من تي سي اف. الا كنتو غتدفعوا ليهم في العام الاول ولا في العام الثاني ولا في العام الثالث كيكونوا بزاف منهم طالبين الدلف بي 2، حيت الدلف بي 2 سي ان ديبلوم سي با جوست ان تيست. خاصكم تعرفوا بلي تي سي اف راه الفاليديتي ديالو الدوري دو فاليديتي ديالو سي جوست 2 ans، يعني 2 ans وبح ما كيبقاش عندك تي سي اف، خاصك تمشي دوز واحد اخر، حيت داكشي كيدار لي بحال الميزاجور. مي لو ديلف اي لو دالف سي دي ديبلوم كي سون افي، يعني دي ديبلوم اللي كيبقاو عندكم ديما. يعني باش زوين انكم دوزوا لو ديلف. انا بيرسونيلمون دوزت لو ديلف ميم سي انا كنت عارفه بلي خصني لو نيفو سي 1 باش على قبل لو ماستر، حيت انا كنت دافعه لو ماستر. مي مشيت دوزت لو ديلف غير باش يبقى عندي الدبلوم، ما بغيتش نغامر ب 1400 درهم وندوز لو دالف، حيت ça demande beaucoup de concentration et beaucoup de travail et de révision avant de le passer. Du coup غنصحكم سوا دوزو لو ديلف بي 2 سوا لو تي سي اف وتحاولوا تجيبوا بي 2 الا كنتو دافعين البروميير اني دوزيام اني تروازيام اني في اي ايكول ولا في اي يونيفرسيتي. سينو الا كنتو دافعين الماستر غتضاربوا مع الوقت وغتحاولوا تجيبوا تي سي اف سي 1. وكنقول لكم راه ماشي صعيب، انا جبتو وبكل سهوله، ساهل بزاف تجيب فيه حتى سي 2، ساهل فريمون ساهل لو تي سي اف. غير خصكم تركزوا راه في الاول ملي كتدخلوا دونك كتدخلوا لواحد دونك كنصحكم دوزو هذاك لي سور اورديناتور كيكون تي سي اف تو بوبليك سور اورديناتور. هذا هو تي سي اف اللي نافع لي زيتيديون اللي باغيين يدفعوا لفرنسا. تي سي اف تو بوبليك سور اورديناتور راه سي لو ميور تي سي اف، حيت كتدخلوا وكيكون قدامكم البيسي وكدوزو داكشي ترونكيلمون. كيكون عندكم واحد الكومبريهنسيون دونك واحد لا بارتي كتسمعوا غير هذاك الشيء وكتجاوبوا عليه. باغ اكزومبل كيعطيوكم مثلا شي حد كيدوي مع شي حد وخصكم تجاوبوا على داك الشيء اللي كتسمعوه، وفريمون كتحاولوا تركزوا ديروا لو هذاك لو مايك قربوه ليكم بزاف بحال هكا وديروا ميم ايديكم. انا نهار دوزت تي سي اف درت بحال هكا وبقيت كنسمع وكنركز وما تجاوبوش ما تكوشيوش لي ريبونس حتى تكونوا متاكدين. دونك خذوا الوقت الكافي حيت راه فريمون سي سوفيزون. هادشي اللي كاين. و تي سي اف سي براتيك. وعاوتاني تي سي اف سور اورديناتور تو بوبليك سور اورديناتور اللي كيتسمى تي سي اف تي بي اس او، هذا راه كيخرج لكم النتيجه واقيلا في 8 جوغ
يعني في اون سيمين بحال هكاك كتخرج لكم النتيجه شنو درتو، كيعطيكم واحد لاتيستاسيون بروفيزوار. هادشي اللي كاين. ما بالنسبه للدلف كيتعطل شويه النتيجه ديالو، ولو دلف يعني كيكونوا فيه حتى هو نفس الشكل، تيكون فيه واحد لابارتي ديال ليكوت، واحد لابارتي ديال لا كومبريهنسيون ديال لي تيكست اكسيتيرا، ولا بارتي الاخرى هو باش زوينه دوزو تي سي اف وتحاولوا تجيبوا فيه بي 2. هو ان تي سي اف نتوما معفيين من هذيك لا كومبريهنسيون اور، معفيين من لا كومونيكاسيون اورال، هذيك لا بارتي الاخرى اللي ديال ليكسبرسيون اورال. يعني ما غاديش تقدروا ديروا يعني تي سي اف اللي درتوه ما غاديش تضطروا انكم ديروا واحد لونتروتيان ولا تقدوا على شي موضوع ولا شي حاجه. مي الدلف نو، الدلف فيه واحد لا بارتي الاخرى اللي هي لا بارتي دو برودكسيون اورال. هذيك شنو هو، انا ملي دوزت لو دلف دونك حتى الاخر حتى دوزت لا بارتي ايكريت وداكشي، وكتعاودوا ترجعوا جو كخوا ان اوتر جور باش دوزوا لا برودكسيون اورال. وفي هذاك لوتر جور اشنو كتجيو كتدخلوا لواحد القسم، حيت انا دوزت في ليسيليوتي كتدخلوا لواحد القسم، وهذاك كان واحد لو بروف تماك دونك عطاني 3 ديال لي فوي، وداكشي بحال كدوزو شي قرعه ولا شي حاجه، كيعطيك 3 ديال لو فوي وكتختاروا بيناتهم، وهذيك لا فوي اللي كتخرج فيك هي الموضوع اللي خصك تقدمو في 20 مينوت. هي هاد لا بارتي اللي كندوي لكم عليها، لا بارتي ديال لا برودكسيون اورال. دونك كيعطيكم 3 فوي اللي فيهم 3 ديال لي تيكست اللي كيهضروا على 3 ديال لي سوجي ديفيرون، وانت وزهرك شنو هزات لك ايديك. انا كانت هزات ليا شي موضوع جو كخوا ديال ليدوكاسيون هكا، ديال شي حاجه ديال عندها علاقه بليدوكاسيون وبلابرونتيساج دو فرونسي لونغ ايترونجير، شي حاجه كيعطيوكم واحد الموضوع صغيور ميم با اون في قد هاد لا بارتي كيعطيكم، وفيها هكا لو سوجي مكتوب، وانتوما كتقراوه، كيعطيوكم تقراوه في واحد شويه ديال الوقت، كيعطيوكم تقراوه وتنوطيوه. علاش؟ حيت ابري خصكم ديروا عليه اكسبوزي ديال 10 مينوت. يعني باغ اكزومبل كتشدوا نتوما كتحاولوا تقراو، نتوما ما تبداوش تركزوا ليه على الكتابه، قراو باش تفهموا علاش كيهضر. ملي دوزو لو ديال الفيديو قراو فيت في هذاك الشيء، كتعرفوا علاش داوي، كتحاولوا انكم تقدموه هكا. ملي كتجيو قدام واحد الجوري فيه دو بروف، كتدخلوا لواحد الكلاس اللي فيها جوري اللي فيه دو بروف، كتدخلوا عندهم كيقولوا لكم هضروا، بداو تهضروا على داك الموضوع اللي طاح فيكم. هما كياخذوه، ما كيكونوا ديجا عارفينه باسكو كيكونوا عارفين ديجا كاع المواضيع اللي محطوطين، كتهضروا عليه بوندون 10 مينوت. ملي كتسالي 10 مينوت كيوقفوكم. علاش كيوقفوكم؟ حيت كتبدا اون اوتر بارتي اللي فيها 10 مينوت اللي كتسمى بارتي ديال الديسكوسيون. وفي هذيك لا بارتي ديسكوسيون كيقولوا لكم علاش قلتو في ليكسبوزي كذا وكذا. سي ان بوتي اكسبوزي، اون بوتيت بريزونطاسيون، ميم با ان اكسبوزي. دونك خصكم تبينوا بلي راكم ماشي ستريسي برومييرمون، وخصكم تبينوا بلي راكم اللونغاج ديالكم زعما vous débrouillez très bien في tout ce qui est expression orale في la langue française. دونك وانكم شويه كتعرفوا تهضروا على المواضيع. جينيرالمون المواضيع كيكونوا كيهضروا على تيلي ترافاي، ايدوكاسيون، تو سكي ايكولوجي، تو سكي انفيرونمون، تو سكي فوالا سانتي، كونسوماسيون، فامي، ريلاسيون سوسيال، كولتور جينيرال اكسيتيرا. هادشي اللي كيكونوا كيهضروا عليه هادوك لي بتي سوجي اللي كيعطيوكم. مي فوالا ملي كدوزو هذيك لا بارتي ديسكوسيون كيعطيوكم دي كيسيون، فوالا هكذا وهكا كيبداو يهضروا معاكم، كيعطيوكم دي كيسيون على داك لو سوجي، علاش قلتي هكا في هذيك لا بتيت بريزونطاسيون، علاش ما قلتيش هكا، بحال كيبغيو يشوفوا شويه لاغومونطاسيون ديالكم، واش كتعرفوا تدافعوا على الراي ديالكم اكسيتيرا. ابري هذا هو الدلف. مي انا غادي ننصحكم بالنسبه للناس اللي كيشوفوا بلي زعما بلي يعني جينيرالمون غادي ننصحكم باش نكون pour résumer les choses غنصحكم باش دوزو لو تي سي اف، حيت سي بلو براتيك، وحيت كيعفيكم من تو سكي اكسبرسيون اورال، يعني غيعفيكم من شويه ديال لو ستريس، وحيت تي سي اف تو سامبلومون سي بلو براتيك. ميم سي لو دلف خصكم تعرفوا راه رخيص، لو دلف راه كيدير غير 800 درهم، مي كيف ما قلت لكم راه هو صعب من لو تي سي اف بوغ اتر كلير. دونك دابري مون اكسبيريونس انا شفتو صعب من لو تي سي اف، حيت انا دوزت لي دو. دونك غنقول لكم دوزو تي سي اف سي بلو براتيك، غير راجعوا ليه مزيان، دخلوا لهداك السيت اللي درت لكم في ديسكريبتيف، هذاك السيت ديال تي في 5 موند، غتدخلوا ليه نيشان وغتراجعوا وغتبداو دوزو لي زيبروف. راه كاينين بزاف لي زيبروف، دوزوهم وغديروا راسكم بحال في الامتحان. عزلوا راسكم وبداو تسمعوا هذاك الشيء وجاوبوا الاسئله
وراجعوا مزيان الجرامير وكونجوغيزون يعني استعملوا باش غير ديال الكونجوغيزون غرامير وداكشي وراجعوا فيه مزيان راجعوا لي فيرب راجعوا تو سكي فيرب حيت كيسولوكم على هادشي في لا بارتي ديال تي سي اف كاينه واحد لا بارتي ديال سانتاكس غرامير كونجوغيزون كيسولوكم على بحال هكا لي فيرب هكا كونجوغيزون دي فيرب غرامير سانتاكس في لي فراز اكسيتيرا دونك راجعوا مزيان راجعوا كنصحكم ب 12000 فيرب بشغل يعني هذا راه ممنوع يعني ممنوعش هروب الا بغيتو دوزو تي سي اف وكنصحكم بهذاك لو سيت ديال تي تي 5 يعني وكنصحكم باش تخدموا مزيان بالنسبه للناس اللي باغيين يدفعوا الماستر 1 وبالنسبه للناس اللي باغيين يدفعوا الباك بلس 5 ولا باك بلس 4 دونك راجعوا باش تحاولوا تجيبوا في تي سي اف سي 1 وكنقول لكم حتى حاجه ما صعيبه غنعاودها rien n'est difficile tout est acquis avec la volonté et avec la motivation, avec la volonté et avec surtout beaucoup de patience et beaucoup de passion aussi. Il faut aimer ce qu'on fait, il faut aimer nos projets. Voilà. Donc ديروا التي سي اف واخا راه غادي تخسروا فيه شويه الفلوس مي راه ان شاء الله اكي غير راجعوا ليا مزيان وخدموا مزيان وان شاء الله غتجيبوه. بالنسبه للناس اللي كيشوفوا راسهم راه مزيانين ديجا وانهم غيدفعوا ال A ولا ال L2 ولا ال L3 وراهم مزيانين غيدفعوا على البروميير اني يمشيو يدوزوا الدلف راه غيصدق ليهم رخيص من انهم يمشيو يدفعوا 1400 درهم على بي 2 على نيفو بي 2 دونك دوزوا لو دلف بي 2 سي براتيك اوسي سي ا 800 درهم يعني فوالا عندكم جميع الخيارات وعاوتاني لو ديف باش زوين تيبقى عندكم عاوتاني الدبلوم ديالكم اللي كتقدروا ديروه في السي في كوم كوا راه عندكم دبلوم دو لونغ فرونسيز niveau B2 donc c'est عاوتاني واحد الحاجه اللي زوينه. Voilà, si vous avez des questions n'hésitez surtout pas. Je vous souhaite voilà un très bon courage وغنخلي لكم الانستغرام ديالي فيسبوك ديالي comme toujours كنديروا في الديسكريبتيف وغنخلي لكم ميم دي ليان اللي غيكونوا اوتيل ليكم باش تقلبوا على دي انفورماسيون على تي سي اف ولا دلف ولا دالف دونك راه غنخلي لكم لو سيت باش تعرفوا شويه لو كالندري ديال تي سي اف وديال دلف ودالف وميم تعرفوا كيفاش تقدروا تقيدوا تراسلوا مع لانستيتو فرونسي يعني راه نخلي لكم كاع هذوك لي ليان اللي ضروريين باش تاخذوا بلوس دانفورماسيون على هاد لي سيت وغنخلي لكم ميم دي ليان ديال لا ريفيزيون بور لا ريفيزيون تي سي اف. Donc voilà, je vous souhaite une bonne continuation pour vos projets et vos projets d'études et vos projets professionnels. Et voilà, n'hésitez pas de liker la vidéo et de me suivre. Donc, وركوا على ديك الكلوش اللي كاينه لتحت و subscribe. Voilà, je vous adore. Bisous. Assalamu alaikum.